السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مباراة إعجازية الساعة، هما رجعوا له، تعرف علاش الشوط الأولاني البونتو الأول رجعوا له الفار؟ خاطر ماهمش مصدقين الفار كيفاش اللي في وزعها وبن علي مركة. معناها سبحان الله، حاجات ما تصيرش هذه كل يوم، ما تصيرش كل عام ولا تصير كل 10 سنين، سبحان ربي معناها، فهمت؟ كان باش نحكيو على تنقيط مباراة اليوم، مميش ما جاي حتى شيء، جلاسي عادي، مرياح ما فهمتش، نقاط استفهام على مرياح، على اليمين بن علي. اليوم 8 على 10، 8 على 10 بالتنقيط العادي، ايش معناها؟ مركا بونت وجايب لك assist، معناها ما عندك ما تحب معناها، فهمت؟ على saison كاملة ما يستاهلش يلعب في الترجي. على اليسار الليفي اليوم عدى assist، ما يستحقش يلعب في الترجي الرياضي التونسي، 6 على 10 مباراة اليوم ولا يستحق اللعب في الترجي الرياضي التونسي. في وسط الميدان رفيعة فوق التقييم، مريقل معناها، بالعكس مش فوق التقييم معناها نقصد مقيمينه، لا لا لا، مريقل هذاك على روحه، الانسان الوحيد اللي عندنا في الوسط. معاه اتقاء اليوم عدى ماتش عادي، هذاك هو، تلعب مع équipe division 2، تلعب على ال maintien زاد، وتو تو معناها تو تو هربت شوية 8 points على خاطر اللي وراها في بالي بوسالم خاسر اربع اطراح ورا بعضهم، عامله trois défaites و nul، فهمتني؟ donc équipe عادية على روحها وكل شيء. باش تقول لي اسمعني لحظة قبل ما نكمل، tartan tartan درا شنو وكذا، شنو والطقس والهواء، ويا اخي tartan كيما كيك باش يلعبوا فيه الجوارات، شنو نعمل يا اخي انا؟ باش تلعبوا في جوهانسبورغ هكا هو معناها joueur تجيبه عام كامل ما باش يلعب لك. تو باش تطلع حمام سوسة تقول لي بوعلي الحوار هكاك، باش تمشي بنزرت، تسمعني ما تكورش في بلادها راهي تكور في جرزونه، تمشي شو اسمها تطاوين عمناول كيف كيف، قفصه سنة كيف كيف، شو اسمها العمران، اسمعني راه والله ما تريش كيك كذا كذا، المتلوي في بلادها زاد كيف كيف. ايش شنو نعمل مال؟ نبطلوها نسكروها البطولة وكهو، كل ما نجيو نحكيو اوه يا اخي ذاك terrain يكوروا فيه، خويا يجيبوا لنا جوارات ينجموا يكوروا في التيرانات هذوكا. معناها شنو نعمل له انا؟ شنو تحبني نعمل له؟ ما فهمتش. معناها جوارات هكاك جوارات يدي، والله العظيم حتى مع ابو حجله ممكن فما جوارات من جواراتنا ممكن يبقى شوية بناك. معناها معاهم في الوسط الحاج علي، يعني الحاج علي en urgence لازم يخرج من الترجي، الحاج علي يزيك هاو بامانه، والله العظيم. والله فما جوارات، هذا رايي الخاص، فما جوارات في الترجي كي تجيهم الكره وليت نتوتر، اقسم بالله العظيم، والله العظيم، والله ما يعاون في حد شيء. المرة اللي فاتت لعبوا على اليسار، اسمعني غلطه مبوميل ملعبوا على اليسار، باهي لاعب اليوم في الوسط، ملاعب جبالي مش في بلاصتو، اللي هو زاد جبالي مرة يعطيك 580، لا بطبيعته. تقييم شنية ونقيم قدام بوحاجله؟ نحشم باش نعطي نوتات قدام بوحاجله، مع احترامي بالطبيعة المقامات للناس ومقامات الفرق نتاعها وكل شيء، اما شنو نعمل معناها؟ تو نقوم والله شدت لنا 10 التالي، والله tartan درا بي، والله جول نحى لهم 4-5، يا اخي ايش دخلني انا؟ ما نحكيو على 1-0، هانا جايين الاثنين الاخرين. donc لحد 81 دقيقة شيء يحشم، لحد 60 دقيقة اللي خرجوا لعبوا 60 دقيقة شيء يحشم. ناس تبع تلعب بالملايين ومليارات قيمة تسويقية وهم على راسي، ما ثم حد شيء. donc الجبالي ما لعبوش اليوم في بلاصتو، لعبوا في الرواق ومعاه الحميدي، سي الحميدي على اليسار، سي الحميدي يكور في عوض ضوء قاعد كما قلنا على الليفي في عوض عرعار، هذيك زاده في هذا برجولية يا خويا، يا خويا ما من الاول رانا شفنا الطبوبي من الاول في الوسط تي خير ب 1580 مرة من محز الحاج علي، كان عم ناول في المستير محبس موقف الوسط على ساق واحدة، وسبحان الله قال لك سبحان الله، مش نقول لك الضغط ودرا شنو وكذا. خويا جيب لنا جوارات كور وين تحب انت، شنو دخلني يعني؟ تيجي على اساس الملاعب نتاعنا معناها هما ال double nationalité اللي هكا بسامي ما حبوش يجيو من الفاز هذيك، يقول لك يا خويا نتضرب كذا كذا. اما اللي جاء خويا جيب لنا ناس نجم تكور تلعب معناها باش يتيح شوية ال niveau، مش معناها الجملة ماتشوات الاخرانية كل نلقاو فيها اعذار او درا شنيا او لعبت لنا 10 وجول تالي او قريب باش تدخل لنا جول ثاني او كذا. ايش نعمل لك انا؟ ليش نعمل لك انا؟ ونختموا مسك الختام بالبسيل جبري، كيفاش ماركيهم 10 بونت؟ والله مش نرجع لهم بالماتش، شوفهم وقتاش ماركيهم، ونرجع بعديك نشوف الملخصات كيفاش ماركيهم. والله نسيتهم، نتفكر ثلاثة أربعة منهم الكوناتي يعطيه له راسه راس الشبكة، كوناتي ما حبش يماركيه ومشاها هكا عنق وكل شيء، comme quoi هكا انت attaquant ماركيت في l'aller، mais غير هذا وين وقتاش مارك؟ وشنو البونتوات اللي ماركاهم الواو على الاخر نتاع يعرف يقف. يعرف يقف، تحطني تو نعرف ناقف في ال 18، تحط اي واحد في ال 18 تو تجي 580 كورة غاديكا بال volume de jeu اللي تعملوا الترجي، تو بالزهر تضرب في ساقين ما نعرفش كيفاش تو تدخل. تيزيونا بجاه ربي. جاتو الكورة شاتها في ال touche، ما فهمتيش انا ذيك اش حب يعمل يا اخي. يسخايل فما شكون غادي على اليسار، يسخايل الحميدي واقف غادي، اش بيعمل لك هيك يا اخي؟ اش بيه ولا عنصر موتر هذا؟ يقول لك يعرف يقف. كل من تشوفوا surtout في ال terrain هكا تكبش معاه شوية نتاع 4 5 دقائق، تبقى تتبع فيه، تلقاه راجع هكا يرجع للوسط. ما نلعبوا بلاش attaquant، نلعبوا بلاش pointe. يزيني وخطط تكتيكيه، انت ما فهميش لا تكتيك لا حتى شيء، لا قاعد يهز معاه في جوارات، لا قاعد يعدي باسات باهيه، لا حتى شيء. تيكي متوسط جدا، متوسط جدا جدا، اقل من المتوسط. تلعبوه في درجه ثانيه، درجه ثالثه. رجعوا الجرجيس وقولوا مسامحونا اخوي كان تحبوا تلعبوه ولا امور. من بعد اللي دخل طبوبي اعطى لي اضافه، دخل تويتي مرك، دخل ضو بونتو عالمي مركاه ضو. معنيه جوارات صغار بخلاف الكنيش هذيك علينا فيه، بخي جوارات صغار يعطيو فيك في الاضافه، جوارات صغار وليداتنا ما يسالش، مازالوا صغار، ما همش قيمة تسويقية كبيره، ما هوش جوارات alors là بالحق اللي داخلين في ال masse salariale قيمة كبيرة هكا وقيمه تسويقية كبيره. جوارات صغار نصبر عليهم، عطاه ما عطاش نصبر عليه. ومنه هاو الحميدي، رغم اللي راهو ضو خير منه، tant que ضو خير منه، عندك صغير خير منه، علاش نصبر على حميدي ونصبر على ضو؟ نصبر على ضو خير، مش على البونتو حتى نتاع اليوم. راه بونت ضو كيما انقدتوا في الماتشوات لعبهم في رادس من الاول بالكل، اربع خمسة باسات الاولانيين دوبا دخل غالطين. درت صاحبي قلت شنو يا اخي ذيك في الترجي ما نعرفوش، هذا اول ماتش لعبوا وقت والله دايخ. من بعد شوي بشوية هاو تحسن، هاو تحسن. يا خويا نصبر على ولاد جمعيتي الصغار وما نصبرش على واحد جايبه بمليار. نصبر على الطبوبي وما نصبرش هنا على الحاجة عليه. هاو اقل مثال، معناه نصبر على الطبوبي وما نصبرش انا على الحاجة عليه. كي تقول لي راهو من هنا حتى لين ننتدبوا حاجة في قيمة كبيره، قيمة الترجي كذا، ومعاه الطبوبي يعوضوا ولا معاه الطبوبي حتى لين يتحسن وياخذ temps de jeu اكثر، نقبلها. اما تعطيني superstar، la pièce maîtresse في الوسط، عمناو الحاجة عليه جيبوا ما وبالكيفيه ذيك اليوم، alors là نغزر له كل ما يمس الكورة شيء يندى له الجبين بصراحه. والله العظيم والله شيء يبكي الحجر كي نشوف الجبري. شيء عاد نخلي خويا تويتي، اذا كان نلعبوا ما نلعبوش بالاجانب، معناها نلعبوا كان بالتوانسه، خويا لعب لي تويتي وحد ما يلومك. وجبري شو عمل لين خرج؟ لين خرج شنو عمل؟ passe صحيح، اعطاه assist، هز جوارات معاه باش خلى اصحابه، خلى l'intervalle لاصحابه. شو عمل ترى؟ شنو يعمل لين يخرج هكاك وماتشواتو اكثر من شطرهم الكل هكاك؟ attaquant يا ولدي ما يعرف يعمل حتى شيء. ما فهمتش اقسم بالله العظيم. حتى البونتوات تعاود تشوفهم، هانو يشوت، هانو ساعات تمشي معاه 580 مره. لا هذا راي، معناها راي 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 راي، فهمتني؟ donc اخويا نصبر على ناس صغار ومن نهار اخر خارجين من ال centre de formation تاعي وطالعين من الاصاغر، ونهار اخر نصبر عليهم كان يا يفيدوني وباش يفيدوني في اللعب لهنا كرويا، وماليا من بعد، اذا كان نسوق لهم، اذا كان نبيعهم، اذا كان كذا، اذا كان كل شيء، فهمت؟ الصغار اللي ما همش يلعبوا وتعرفهم تويك ما همش حاضرين، يمشي يلعب في division 2، يمشي يلعب في division الاولى، يمشي ياخذ temps de jeu مع جمعية اخرى. اذا كان تعرف ال poste هذاك عندك double في ال poste هذاك، ما فماش علاش يقعد لك triple، عندك اربعة على اليمين سناء بوزيان ما عطيتوش حتى فرصه. ومش براكوني كهو، ما نعرفش، براكوني وبوميل والكل كل ما ولا واحد عطاه فرصه، ما نعرفش علاش. برجولية الفازة هذه ما نعرفهاش علاش، لا بوزيان لا العرعار، ما فهمتش علاش. تو بدلت هاك رابح 1-0، انت دخلت الصغار في كل بلاصه، علاش؟ فما حاجة ماهيش ما نشوفهاش من براكوني. فما حاجه، عندهم مشكله، هما عندهم مشكلة مع الاداره، ما نعرفش، عندهم مشكلة قبل في حاجة في كذا، ما نعرفش، ما عنديش مشكله، ما عنديش فكره، فهمتني؟ en tout cas فوز الترجي على تونس 3-0. مازال ماتش العمران وساقية الدير. والله يهبلني حتى المعلق نتاع الوطنية التونسية ضرب ضربتين يقول لك وتقدم ساقية الدير ولا شنو، ولا انا غلط نسمع فيها؟ من يقول تقدم ساقية الدير وانا نمشي نبدل، نقول يا اخي ماركيت هي، تشوف ال flash score، قلت بالك شي ما حطوهاش، عرفتها؟ نمشي نلقاها مازال 1-1. ما فهمت حتى شيء. حاسيلو بالكش حاجة اخرى ولا والله بقيت نوزر نقول بالكش انا بالكش مخر هذا، بالكش يعرف حاجة انا ما في باليش بيها، بالكش 30 secondes مخر التلفزة ولا ما نعرف، فهمتني؟ sinon وكالعادة فاست ال arbitrage يجي كل شيء يتزفر. الساعة الماتش الاخر بتاع العمران وسقيت الداير، نقسم لك بالله كونش اذا كان انا ما تفرجتش في 90 دقيقة الحقيقه، ما نظلمش العباد، اما والله كل ما نبدل اقسم بالله وما نعرفش كيفاش زادهم 5 دقائق في الاخر. كل ما نبدل يا واحد مضروب يا يشوف الفار يا عاود شاف الفار. فما مرة عاود شاف الفار مرتين ظهر لي على فاست بيلانتي ولا شنو حكايته. من الاول شاف الفار ومن بعد عاود حبسها. نعاود نرجع لماتش الترجي، نعاود نرجع نقول اي هذوك طاحوا كذا درا شنو ولا يضيعوا في الوقت ولا الاخر عيط باش يقول لهم راهم على الجماهير. انا نمشي نبدل نلقاهم مازالوا حابسين مرة اخرى. قديش لعبوا؟ شنو temps de jeu réel اللي يلعبوا فيه équipe اتنا؟ حاسيلو نشوف شكون مشي يترشح من سقية الداير والعمران. ولنا فيديو اخر ان شاء الله اليوم في الليل، ان شاء الله نزيد نحكيو اكثر على الفنيات وشكون يستاهل يبقى في الترجي الرياضي التونسي. يجي الاخر يقول لك يا اخي عياض ديما تسمي في 6 7، يا اخي باش نبدلوا équipe كامله. بدل équipe كاملة مادام مش ناجحه، مادام joueur ات بهيم باش نعمل له انا؟ معناها انا joueur ات بهيم في الكورة ديما ما نردوهاش شخصنا الموضوع، معناها كل شيء اكيد ناس عندهم عائلات وعندهم ناس يحبوهم وكل شيء، ربي يخليهم، اما في الكورة يا خويا ما شفنا حتى شيء الامان لحد 1-0. الشوط الثاني سبحان الله وليت كل الفريقات يكوروا هكا عليهم وهذا مركب وذاك درجني وملا بونتو ضوء يا خويا، تبدا الشيخ عامل بونكي.